انا عشان مرتي تنبسط انا تغيرت تماما. ايوه، عاملني معاملة بنت في الاستديو، مشان انا مرتي ما تغار مني بالمرة. انبسطتي يا ام اردوغان؟ فانا عاملني هيك. اوعى تقول لي، اوعى تقول لي شيء. قالت لي هش هش، قلت لها شو يعني هش هش؟ هش هش. قالت لي يعني زرافة. زرافة. ما الزرافه؟ طويلة. عاملني وحياة ديني زي النسوان المصارعات، عرفت ال WWE هذول. استحين هذا تهبيس تهبيس تهبيس. هي كاسة طحين واحدة، تمام؟ هاي وحده، اصابعك في ثنتين. ما تكثر خميرة عشان ما حط اصبعك واحركه. الايش؟ بس راجع بقوة، شاطر في الشغل. الايش؟ استنى، ال الايش؟ انت جاي تتعلم عربي؟ استنى. البشرة. لا استنى. نص ساعة. بشرب كثير سوائل لانه خلطة الخليط. الخليط. بشرب كثير سوائل يا سكرجي. والله بدلنا الفاضية. اي طابق؟ الثاني. الثاني؟ بستنى يجي جوزي ياخذها منك. نعم. لا هاي بدها جسمه باروكة وتحكي لي اياها والله العظيم. يلا هيدي جيتك على البيت. ايوه يا زلمة بالله عليك، بالله عليك. لا. طب انا اقف انت انا بقلد. طيب يلا استنى بس خلينا نخلص الخلطة عشان بلاش تنشف. بس بدك تيجي عليها شعر هون. شو شعر؟ لو يجي شعر احسن. يلا بسرعة بس بسرعة، يلا بسرعة يا زلمة. طب ماشي، بس بدي اغسل ايدي فواز. بسرعة بدي افوت اتحمم. يلا جيب الجرة وتعال. يلا حاضر. خش عليك في الجرة. ايوه خش علي بالجرة. انت معك تقصف؟ لا بس. طب ليش كله بكتكت؟ يا اخي ما احلى الافلام المصرية، نفسي اشارك في فيلم مصري. نفسي اكون تاع غاز في مصر. وينها؟ يلا. يا ساتر. على العافية يا اختي. هلا ادخل فوت، جوزي مش هون. بدك تجيب لي قصة. يعني اتفقنا انه مش هون. طب انت غدرت فيي يعني. انا قلت له مش هون. بعتذر منك. خلص ايوه. طيب هسه هاي نحط فيها زيت، وسع شوي. يلا لورنس اوعى مزح هون، اوعى لورنس بولع. خلص لا لا لا. بس هيك والله مرة بتتذكر الصبة الحمراء؟ الصبة الحمراء هذا مبين عليه اسام. ايوه خليني احكي لك القصة. لا ما هو ما بنعملش بوشار. مش بوشار.